هنا وين تسلق نشفالو هذا كي اليوم نهار اللي بداو يخدموا فيه، على بالي راح يخدموا جامعة هنايا قبل كاع ما يبدلوا هذه الجاردة. كنت انا نسكن في هذيك الباطيمة هذه طويلة، كانوا يبنوا فيها، انا انخلعت قلت او حيديروا جامعة هنا ما شاء الله. مع الاخر ظهرت باللي حابين يديروا بيسينة، حابين يديروا جاردة. المهم هذه هي خاوتي الاعزاء، كنت تعرفوا ان اي حاجة فيها معلومة ولا نحب نوريها لخاوتي. المهم تهلاو في روحكم، نحبكم في الله، صلى الله على رسول الله، نتلاقاو في ساعة زينة الناس الزينين، والسلام عليكم.